معقولة احنا العراقيين نوصل لهاي المرحلة؟ احنا اهل الغيرة نوصل لهاي المرحلة؟ شاهدوا المقطع وبعدين احكي لكم عنه. وحق الحرف في هذا القرآن، الفيديو نشره وتعمد يسوي سمعتي انا. اما انا راح اعين الطرفين. الرجال العراقي مشهودة له بالغيرة، تشهد عليها، لان ابو غيرة، العراقي ابو غيرة. شنو يهدد مرة؟ صعبة والزحمة، وانت طالعت لي تبكين وشال القرآن وتحلفين. على شنو تحلفين؟ مو اكو شيء اسمه قضاء وراح اقدم عليه دعوة، واكو شيء اسمه امن وطني وراح اقدم عليه دعوة. ترى المتابع اللي متابعك ما يقدر يسوي شيء. يعني مثلا كمثال، ايش راح يروح يسوي له؟ يروح يسجنه؟ يروح يقتله؟ ما راح يسوي شيء، مجرد راح يشاهدك ويشاهده، لا اكثر ولا اقل. انتن المشهورات وانتم المشاهير الاثنين، اكو شيء اسمه قضاء، القضاء ينصف الحق ان كانت هي او هو.